بطريركية الأقباط الأرثوذكس أسقفية الخدمات العامة والاجتماعية مركز قم وامشي يرحب بكم ويقدم لكم تدريب التوجه والحركة مع المدرب باسم فايق والمدربة نيفين فؤاد. مع تحيات مسؤول وحدة الكف البصري عماد رزق. مساء الخير للجميع. احنا النهاردة اللقاء الثالث لتدريبنا التوجه والحركة تحت رعاية أسقفية الخدمات العامة والاجتماعية مركز قم وامشي بأسقفية الخدمات وحدة الكف البصري. طبعا بنرحب بكل اللي موجودين وبنرحب بالأستاذ باسم وأستاذة نيفين. الجزء الثاني من المحاضرة الثالثة. احنا كده خلصنا تعليم الأطفال، هنتنقل لعنصر التأهيل. مين الأشخاص اللي احنا هنأهلهم؟ هما الأشخاص دول، بصي، هما نوعين من الأشخاص. أول نوع اللي هو الشخص اللي كف نظره على كبر، سواء كانت بعد 10 سنين 15 سنة 20 سنة 30 سنة أيا كان، وطفل ممكن يكف نظره على سن 60 70 سنة على فكرة، مش قصة يعني. والأشخاص اللي مولودين أساسا مكفوفين وفي نفس الوقت محدش علمهم ولا حد عرفهم أي حاجة خالص. طب معلش ثواني، يعني شخص عاش 60 سنة مبصر أقدر أعمله تأهيل؟ طبعا تمام. واكيد في نماذج موجوده كتيره مش صعبه، هو بتاخد مجهود اكبر شويه. انا ممكن بتاخد مجهود اكبر نتيجه ان هو سنه كبر وان هو عنده احساس نفسي انه مش هيتعلم، لكن هو بيتعلم على فكره، لكن هو المشكله في احساسه الداخلي، لكن نقدر نغيره ونأهله ونخليه عادي جدا. عايز تقول ان هو لو عنده الاراده الدنيا تمشي؟ طبعا اساسي كل حاجه الاراده، هي اساسي كل حاجه. طيب الشخص اللي كف نظره على كبر، طيب الشخص ده احنا قلنا في الاول ايه؟ احنا قلنا في الاول ان الشخص ده لابد ان هو ايه؟ يؤمن باراده ربنا ويكون راضي فعلا، مش مجرد الحمد لله من اللسان وخلاص، لا، يكون راضي حقيقي. يجي بعد كده قوه الاراده وقوه الشخصيه بتساعده في المرحله الانتقاليه دي، ودي بنسميها مرحله انتقاليه لانها انتقال من مرحله في الحياه لمرحله اخرى. اللي هو كان شخص عادي جدا بيشوف وبيتحرك وبيروح ويجي وينزل يسوق عربيه ويروح شغله والكلام ده كله، الى شخص كفيف يعمل برضه الحاجات دي بس بطريقه مختلفه. ما بنقولش مرحله نهائيه، ليه؟ لان الحياه بتكمل، الحياه بتستمر. احنا بنقول مرحله انتقاليه، ان هو هيغير الطريقه اللي كان بيعملها، لا اكثر ولا اقل. طب هو اللي كان بيعمله هيقدر يعمله؟ هيقدر يعمله. طب ازاي؟ بطرق مختلفه. طب الطرق المختلفه دي يعني عادي يعني ان هو يتعلم؟ طبعا يقدر يتعلم. المهم يؤمن من ان جواه قوه لازم تطلع، يؤمن ان جواه رساله لازم تتحقق، يؤمن ان جواه هدف لازم يوصل له. وهرجع اقول برضو نفس الجمله اللي انا دايما بقولها: ما دمت حيا فانا موجود، وما دمت موجود فلا بد من اثبات الوجود، واثبات الوجود لا ياتي الا بالقوه الداخليه وتنشيط المهارات. ممكن تقولها تاني؟ ما دمت حيا فانا موجود، وما دمت موجود فلا بد من اثبات الوجود، واثبات الوجود ياتي بمعرفه قواك الداخليه وتنشيط مهاراتك. تمام. انا الكلمه دي بقولها لنفسي من زمن، من قبل ما اتعب كمان، مش لما تعبت. فلما تعبت قلتها لنفسي بصوره اوضح، وعشان كده عرفت ان انا اقوم. طيب الشخص ده قلنا قوه الاراده، قلنا الناس هتدعمه، الناس اللي حواليه لابد طبعا من التدعيم والتشجيع. طيب الشخص ده بدا يتعافى، اوكي، طبعا احنا مش هنتكلم في القصه اللي احنا اتكلمنا عليها طبعا في المحاضره الاولانيه خالص. بدا يتعافى. لما يبدا يتعافى احنا قلنا اول حاجه هيعملها ايه؟ ان هو هيعمل المهارات الحياتيه او المهارات اليوميه بتاعته، اللي هو ان الراجل بيحلق دقنه مثلا، البنت بتحط ميك اب مثلا،
في ناس هتستغرب، يمكن في ناس النهارده انا حسيت ان هي اول مره تحضر. طب هيقولوا لي الراجل هيحلق دقنه بنفسه من غير ما يشوف؟ اقول لهم البنت هتحط ميك اب بنفسها من غير ما تشوف؟ اقول لهم ايوه، ما تستغربوش، ايوه ده حقيقي. انا عندي نماذج كتيره جدا، بنات ورجاله بيحلقوا دقنهم. انا واحد من الناس اللي بحلق دقني لوحدي من غير ما يبقى في مرايه ومن غير اي حاجه خالص. وعلى فكره عايز اقول لكم ان الاثنين بيبقوا بيرفكت في الموضوع ده، وبيختاروا لبسهم لوحدهم وبيعملوا كل حاجه لوحدهم. كل ده هيوصل. انا حاسس بس ان في ناس مستغربه. على فكره انا بعمل شعري بيبليس، بكسره وبعمل فيه كل الحاجات اللي بيعملوها البنات. وعندي اصدقائي بيعملوا ميك اب، يعني المبصرين بيشهدوا لهم باتقانه. بنطبخ، ندخل المطبخ نطبخ لوحدنا، في ناس عايشه لوحدها تماما وبيعملوا كل الحاجات الطبيعيه. يعني زي ما استاذ باسم بيقول، بشوف كنا بنعمل ايه واحنا مبصرين وبنعمله نرجع نعمله بس بطريقه مختلفه. ويمكن الرئيس السيسي كان عامل شعار لطيف قوي للمعاقين اسمه قادرون باختلاف. انا بحب الشعار ده قوي بشكل شخصي. انت بتعملي شعرك لوحدك؟ انا بعمل شعري. حد بيساعدك فيه؟ لا. بيطلع مظبوط؟ اصحابي بيقولوا انه بيبقى حلو قوي. بس وده مثل حي قدامنا. وانا عندي نماذج كتيره جدا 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 اتعلموا يحطوا ميك اب لوحدهم، بل بالعكس فول ميك اب لوحدهم، ماشي، من غير مساعده اي حد. ده نتيجه ايه؟ نتيجه الاصرار على النجاح. ان هي تعبت، فشلت في الاول مره واثنين وثلاثه، طب ما طبيعي. طب ما هو اي واحده مثلا مبصره، مثلا اي بنت مبصره او اي ست مبصره لما تيجي تحط ميك اب لنفسها، ما هي طبيعي ممكن تتلخبط في الاول لما تكون اول مره تحط ميك اب. عادي. المهم ما نعلقش الفشل بتاعنا ان انا الميك اب بتاعي باظ او دقني ما طلعتش مظبوطه او اتعورت نتيجه ان انا مش شايف. لا، ما نحطش النقطه دي قدامنا هي الاساس، بل بالعكس دي نحطها في الاخر خالص. زي ما احنا قلنا قبل كده، دايما لما نيجي نعرف نفسنا نقول انا فلان الفلاني، معايا دراسات عليا في كذا وكذا وكذا وكذا، وحاصل على كذا، وشغال في الحته الفلانيه، ودلوقتي بوزيشن كذا، واشرح كل المؤهلات بتاعتي كلها، ومتزوج وعندي اطفال، وانا كفيف. ايوه كده صح. لكن عارف لو قلبنا الايه كلها واول حاجه قلتها انا كفيف وعندي كذا وكذا وكذا وكذا، انت قفلت الدنيا، محدش يسمعك تماما. دايما خلي كف البصر في الاخر. انا دلوقتي محاسب، ينفع اشتغل وانا كفيف؟ طيب هو ينفع ان انا اروح الشغل بتاعي؟ هبدا افكر كده، ينفع ان انا اروح الشغل بتاعي لوحدي او لا؟ طيب ممكن اجيب عربيه بسواق توديني او تجيبني او لا؟ طب الشغل عندي الكمبيوتر هيحل محل الحاجات الدوسيهات والاوراق والامضاءات والميزانيات والكلام ده كله هيبقى على الكمبيوتر بس او لا؟ هاجي في الاخر الاجمالي لا، يبقى ما ينفعش. هقول هنا كف البصر منعني من مزاوله مهنه المحاسبه. طيب المدرس، لا انا مش عارف اشتغل اصل انا كفيف. لا، تعال نفكر بنفس طريقه التفكير. تعال دلوقتي انت ايه اللي هيمنعك انك تروح الشغل؟ هيقول لي طب ممكن نعمل دوره موظفين، او ممكن انت تتعلم تروح الشغل. هيقول لي ممكن انا اروح الشغل باي طريقه ان كانت واتيفر. طب التحضير احضر ازاي؟ هو احنا مش ممكن نكتب على الكمبيوتر ونطبع الورقه ونحطها في كشكول التحضير؟ طيب ما انت كده نجحت، يبقى تقدر تمارس الشغل بتاعك ولا لا؟ كده اقدر امارس الشغل بتاعي. يبقى هنا الاعاقه ما عملتش مانع للعمل، مش كده برضو؟ هو ده اللي تبقى طريقه تفكيرنا، ان انا افكر في البدايل قبل ما اقول ان كف البصر هو اللي منعني من اني اعمل الحاجه دي ولا لا. اشوف البدايل تنفع ولا ما تنفعش. هي دي طريقه التفكير اللي دايما تبقى موجوده عندنا. لكن ما احطش السبب الاساسي في عدم تحقيق الحاجه دي هو كف البصر، لان كده طبيعي انا مش هتحرك من مكاني، وطبيعي ان انا هفشل. طبيعي انا بيأس نفسي من الاول. دايما نبص على نص الكوبايه المليان والحلول البديله اللي تقدر تخليني احقق نفس الهدف. ونرجع زي ما استاذ نيفين قالت في الاول الهدف واحد ولكن الطريق مختلف. انا ممكن اروح الغردقه عن طريق الصعيد، وممكن اروح عن طريق العين السخنه، تمام، وفي النهايه انا هوصل الغردقه. انا بختار الحاجه اللي تناسبني. الطريق ده يناسبني سواء الزراعي او الصحراوي اللي بيوديني الصعيد، ولا طريق العين السخنه. جميل، انهي واحد من الثلاث طرق دول اللي هيناسبني، اللي انا برتاح له، اللي هكون مرتاح فيه نفسيا ومطمن فيه؟ الطريق الفلاني. اوكي، في النهايه الثلاث طرق هيوصلوني فين؟ في الغردقه. فهو ده اللي احنا دايما بنقول. طيب
الشخص اللي احنا بنتكلم عليه اللي هو كف نظره على كبر بدأ يعمل الحاجات اليومية بتاعته، تمام. طيب هو دلوقتي مش المفروض ان هو يبدأ يتحرك في البيت؟ يقدر يتحرك في البيت. طيب هو اساسا عشان يتحرك في البيت هو مش هو عارف بيته؟ هو عارف بيته، تمام. طب هيتحرك ازاي؟ يتحرك زي ما كان بيتحرك؟ لا، هنا ستوب. اولا الحركه بتاعته لازم تبطأ، يعني لو كان بيتحرك سريع لا، هنا ما ينفعش يتحرك سريع. ليه؟ هو مش شايف. هو دلوقتي اصبح ان هو بيقدر المسافات، ممكن يكون بيحفظ الخطوات، ممكن يكون هيتخبط لو مشي بسرعه، وده اللي احنا عايزين نحميه منه. طيب اولا نتعلم نمشي بخطوات بطيئه، نتعلم ان احنا اولا احنا لازم نبقى فاهمين الدنيا عامله ازاي حوالينا، يعني فاهمين شقتنا طبعا. فلما نمشي بخطوات بسيطه نتعلم ان احنا نعمل حاجه اسمها حمايه علويه وسفليه. يعني ايه حمايه علويه وسفليه؟ حمايه علويه وسفليه دي ان انا بحمي الوش بتاعي وبحمي النص التحتاني اللي هو تحت الحزام. طيب انا ليه بحمي المنطقتين دول؟ اولا وانا ماشي معرض ان انا اتخبط في وشي، معرض ان انا اتخبط في منطقه تحت الحزام، والمنطقتين دول صعبين شويه، منطقه الانسان بيتاذي منها فعلا يعني. طيب هنعمل الحمايه العلويه ازاي؟ وهنقول امتى نعمل الحاجات دي؟ احنا طبعا مش ماشيين في الشارع عاملين الحمايه العلويه والسفليه، لا طبعا. الحمايه العلويه ان انا بحط ايدي قدام وشي، ظهر الايد هو اللي ناحيه وشي، وبطن ايدي لبره بعيده عن وشي بحوالي 5-7 سم كده ولا حاجه، مش كتير، مش بطلعها متر قدامي، لا 5-7 سم كده، حاجه بسيطه، ماشي. طيب الحمايه السفليه بحط ايدي في قدام منطقه اسفل الحزام، بطن الايد لجسمي وظهر الايد لبره بعيده بحوالي 7 سم 10 سم حاجه زي كده. المهم لا تبقى لازقه في الجسم ولا تبقى بعيده قوي عن الجسم مسافه نص متر ولا متر، لا مفيش الكلام ده طبعا. طيب احنا ليه بنعمل كده؟ هو دلوقتي لو انت عايش لوحدك في الشقه محتاج تعمل الحمايه السفليه والعلويه؟ لا خالص. ليه؟ اولا لان انت لما تبقى عايش لوحدك، الكفيف لما يكون عايش لوحده في الشقه بتبقى شقته منظمه جدا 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 فوق ما تتخيل. الكوبايه اللي بتطلع من مكان بترجع في مكان في نفس المكان، الطبق اللي بيطلع من مكان بيرجع في نفس المكان، البيت عنده بيبرق للدرجه لا تتخيلها. دي حقيقه على فكره. طيب ازاي؟ اصل التراب بقى الناعمه ما بتبانش بالعين لكن بتتحس بالايد. فالكفيف حتى لما بيجي ينظف بينظف باحساس ايده، فبيشوف هنا في تراب او ما فيش تراب فبيلمع، فبتلاقي البيت فعلا بيبرق. لازم يحط الحاجه في مكانها عشان ما يتعبش لما يجي يحتاجها تاني مره تانيه، يجي يروح لها مره تانيه يلاقيها في نفس المكان اللي حطها فيه، ما يقعدش بقى يدور. الكبريت او الولاعه هو عارف المكان بتاعها فين، ما بيغيرش مكانه. ده مش روتين على فكره، ده اسمه نظام على فكره، مش روتين، عشان يناسب طبيعه الحياه بتاعته. طيب لو انت معاك مثلا مراتك او ولادك مبصرين والكلام ده كله، هنا ماشي، ده اعمل الحمايه العلويه او السفليه وانا داخل فين؟ طب انا داخل المطبخ. داخل المطبخ. هو مش المطبخ ده في حاجات متعلقه على الحيطه، شانل متعلق على الحيطه، وفي وحدات متعلقه محطوطه تحت على الارض. طب مش وارد ان يكون في ضرفه من الضرفات دي مفتوحه؟ طب ما هو انت داخل لبست فيها في وشك. هي دي الحمايه العلويه. فانا بحط ايدي قدام وشي بالطريقه اللي انا قلت لك عليها، اللي هو كف الايد ناحيه وشك، بطن الايد لبره بمسافه حوالي 7 سم او 10 سم حاجه زي كده، ماشي. وببدا اتحرك. ليه؟ الضرفه اللي مفتوحه دي لو ايديا خبطت فيها، الخبطه جت في ايديا ما جاتش في وشي، يبقى انا كده حميت وشي. طب اللي تحت لو هم حركوا مكان حاجه، ودي هنتكلم فيها دلوقتي، جميل، او انا دلوقتي انحرفت انحراف بسيط، مش هخبط في الرخامه، عشان كده بعمل الحمايه السفليه. طيب في قاعده دايما بنقولها لاي واحده ست متجوزه شخص كفيف، بنقول لها ايه؟ انت من حقك تغيري في الشقه او في نظام الشقه، بمعنى اصح براحتك، حقك، لكن عليكي انك بعد ما تغيري من نظام الشقه وانك تنقلي اوضه السفره على الصالون على الانتريه على تودي كل حته في حته براحتك زي ما انت شرحته في السقف، مفيش مشكله. لكن بعد ما تخلصي تعالي عرفي الشخص الكفيف اللي عايش معاكي انت عملتي ايه. هتقولي له انا نقلت عملت كذا وكذا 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 وكذا. هو هيبدا يحفظ الاماكن الجديده.
يعني حضرتك قلت بالنسبة لشقتي او الشقة اللي انا عايش فيها. طب انا رحت مؤتمر مثلا او رحت الغردقة زي ما حضرتك كنت تقول شوية مثلا، هل هعرف ان انا اتحرك جوه الأوضة بتاعت الفندق او المكان اللي انا واقف قاعد فيه مثلا، اقدر اتحرك لوحدي ولا لازم حد يساعدني؟ لا، بتحرك لوحدي خالص خالص خالص. يعني انا لما بنطلع في اي فندق بنعمل ايه، وده اللي انا بعمله فعلا على فكره. يعني انا مش بتكلم كدراسات علميه وخلاص، لا، هو الدراسات العلميه انا طبقتها على حياتي فعلا، فبقت امر واقع بالنسبه لي. يعني انا بخش بقفل الباب ورايا، بعمل حاجه اسمها سكان بطريقه معينه. يعني ايه سكان؟ مسح للحيطه. يعني ايه مسح للحيطه؟ انا هبدا اعمل ايه؟ انا قفلت الباب ورايا، نقطه البدايه بتاعتي هي الباب، بحط ايدي على الحيطه اللي جنبي على الشمال، وببدا اتتبع الجدران، بمشي على الحيطه، مشيت لقيت هنا في دولاب، رسمت في دماغي ان هنا في دولاب، الدولاب ده ضرفتين ولا 3 ظرف ولا 4 ظرف، انا عرفت شكله في دماغي. جميل. مشيت تاني حيطه فاضيه، مشيت لقيت تلفزيون موجود، تلفزيون موجود، خلاص انا عرفت ان هنا في تلفزيون. مشيت لقيت رجلي حست ان هنا في منبر، اوكي عرفت ان هنا المنبر موجود، انا كل ده برسمه في دماغي وانا ماشي. مشيت لقيت هنا في تسريحه، اوكي ماشي برسم في دماغي. مشيت لقيت في كرسي، ايه ده كرسي انتريه، ده شكله كذا كذا كذا، برسمه في دماغي. طيب جنبيه ترابيزه، جنبيه كرسي تاني، رسمه في دماغي. اخر الحيطه اللي هي على شمالي وانا داخل ماشي، لقيت باب، الباب ده بيطلع فين؟ فتحته حسيت ان انا كده في براندا، قفلت الباب تاني، بعدين نبقى نشوف البراندا عشان ما نتلخبطش. تمام. قفلت الباب، كملت بقيه الاسكان، يبقى انا كده دخلت على الحيطه اللي في وشي بقى اللي بعديها، خلاص انا كده وصلت اخر الحيطه دي، هبدا اخش على الحيطه اللي جنبيها اللي هي اساسا كانت في وشي وانا داخل من الباب. ماشي. بدات اعمل الاسكان، لقيت سرير، اوكي السرير ده ايه ده؟ هو ده سرير عريض ولا سرير صغير اطفال ولا سرير 120 ولا سرير 150؟ يعني ايه نوع السرير ده؟ انا عايز اعرف. تمام. مشيت شويه تاني لقيت سرير تاني، كده خلاص انا عرفت كده الاوضه بقى فيها سريرين. ماشي. يعني السرير بقى كده في حته فاضيه، ماشي، بخش اشوف هي ايه الحته الفاضيه دي، بلاقي مثلا فيها شانل موجود، جميل خلاص اوكي، يبقى كده في سرير تاني، يبقى كده الاوضه فيها سريرين. مشيت عملت بقيه سكان لغايه ما رجعت عند الباب، وكل حركه بعملها بايديا وبرجليا على الحيطه ايديا على الحيطه ورجليا بتتلمس الارض، طبعا الحاجات اللي على الارض تمام برسمها في دماغي. هو ده اللي احنا كنا بنتكلم فيه وخدناه تدريب المره اللي فاتت، اللي هو خدناه تدريب في مره من المرات تقريبا، اول مره اللي هو تنميه الخيال والخريطه بتاعه المكان. انا لازم اعمل خريطه للمكان بتاعي. طيب انا كده عرفت كل اللي في الاوضه عندي، جميل. جيت طلعت بره راجع لغايه الباب، لقيت في باب تاني، هو الباب ده بيودي فين؟ فتحته عرفت ان ده الباثروم، سوري الحمام اللي انا بتاع الاوضه. طيب هو انا كده مش عرفت محتويات الاوضه كلها؟ انا اصبحت شايف الاوضه كلها عباره عن ايه. طيب انا شايف الاوضه ازاي؟ انا شايف الاوضه عن طريق الحركات اللي انا عملتها. طب هو انا عارف الوانها؟ لا مش عارف الوانها. طب انا شايفها ازاي؟ شايفها ابيض واسود، شايفها ابيض واسود. طب انت عايز تلونها، تمام. طيب ما انت ممكن تسال الشخص اللي معاك هو المنبر ده لونه ايه؟ الدولاب ده لونه ايه؟ الباب بتاع البراند ده، البراند دي لونه ايه؟ الستاره اللي محطوطه على الباب بتاع البراند ده جميل لونها ايه؟ طب مش عايز تسال، طب ما تلونها بمزاجك، انت حر، اختار الالوان اللي على مزاجك او اللي انت بتحبها ولونها. عايز اقول لكم موضوع الالوان مش قصه، لان في ناس كتيره جدا عندها عمى الوان، ماشي، دي اولا، وفي ناس ما عندهاش عمى الوان بس ما بتهتمش بالالوان. ناس كتير جدا بتميز الالوان، لكن هو مش فارق بالنسبه له ده لون احمر من اصفر من بني، ملوش اهتمام بالالوان، فمش قصه. عايز تسيبها كده اوكي، عايز تلونها بالالوان اللي انت بتحبها اوكي. طيب بعد الحركات اللي احنا شفناها دي، انت هتلاقي نفسك اصبحت شخص مبصر عادي جدا، وبتتمشى في الاوضه بكل طلاقه، جميل، وانت عارف ابعاد المكان وعارف كل حاجه مكانها فين، ما بتقعدش تحسس بقى وتدور وبتاع ما بتعملش الكلام ده. على فكره دي عن تجربه، عن تجارب مش تجربه، هو ده اللي بيحصل. واي حد بيطلع اماكن جديده عليه لو عمل الكلام ده بالطريقه اللي احنا بنقول عليها، هيلاقي نفسه فعلا وصل للمرحله دي ان هو اصبح شخص مبصر وشايف الاوضه بالظبط قدامه عباره عن ايه، وشايف المحتويات بتاعتها وبيتحرك فيها بكل طلاق. تمام. طيب علينا ان احنا اهم حاجه ننميها
مادام هنبدا نمشي لوحدنا. طبعا الشخص المبصر مش محتاج ان هو يتلمس الحاجات اللي عنده في البيت، لان هو عارف شكل التلفزيون ايه، عارف شكل الثلاجه ايه، عارف شكل الديب، عارف شكل المين بار، عارف شكل السرير. كل ده الشخص الكفيف مش محتاج ان هو يتلمسه لانه عارفه. ليه؟ ده انا بتكلم على الشخص اللي كف نظره على قبر، لانه هو عنده الذاكره، المخ عنده كميه صور كبيره جدا جدا جدا، فمجرد انه يلمس الحاجه هترجع للمخ، المخ هيترجمها ادي كذا. يعني زي مثلا ايه؟ يعني هو كان بيمسك البرتقانه بايده مش كده؟ وعارف ريحتها وعارف طعمها وعارف ملمسها وعارف كل حاجه. مجرد انه مسك البرتقانه بايده وهو مش شايفها مش هيعرفها؟ هيعرفها على طول. طيب لو شم ريحتها من بعيد مش هيعرفها؟ يعرفها. بس فهو مش محتاج ان هو يتلمس كل الحاجات زي الطفل، لا هو عارف الحاجات دي كلها. فالمخ جميل بيسترجع الصور وبيربطها باللمس. فالطبيعي ان حاسه اللمس وحاسه الشم وحاسه السمع وحاسه التذوق بتقوى لوحدها. احنا دلوقتي اتكلمنا ايه على السير في الاماكن المغلقه. طب أيوة. احنا هنمشي ازاي في الاماكن المغلقه؟ اهم حاجه جميل ولا ده لازم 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 وتحتيها مليون خط، ان احنا نعود نفسنا ان قدم الرجل تمشي ايه؟ في خط مستقيم. يعني ايه في خط مستقيم؟ يعني لازم امشي على خط لاين كده، اكني ما انحرفش، ما الاقيش رجلي بتاخدني يمين وتاخدني شمال، ما الاقيش رجلي قدم الرجل، انا بتكلم على قدم الرجل. قدم الرجل لما يتحرك للامام. كل اغلبيه يعني اقول لك ايه، انا واحد من الناس جميل قبل ما عينيا تتعب كنت بلاقي نفسي بلوح يمين او بلوح يمين تقريبا يمين. فكنت بشك ان مراتي هي اللي بتلوح مش انا. ليه؟ لان انا كنت بعدل نفسي بعينيا عادي خلاص انا مش حاسس ماشي، بس كنت فاكر ايه ان مراتي بتلوح عشان كنت مأنجزها وماشيين. طب لما بكون ماشي لوحدي بحس ان انا بلوح؟ لا طبعا، لان العين بتعدل الحركه على طول. فنسبه كبيره جدا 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 من الناس ما بتمشيش بالطريقه السليمه، وتلاقي رجليه قدم الرجل يلوح يمين او شمال. طيب ده بالنسبه للشخص الكفيف ينفع؟ لا ده مستحيل ينفع، ده بالذات مش هينفع. لو الكفيف عاوز يمشي لوحده باستقلاليه لازم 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 بكررها مليون مره يعود نفسه ان رجله تمشي في خط مستقيم. طيب هيمشي ازاي في خط مستقيم؟ هيعملها ازاي دي؟ احنا في البيت عندنا دايما يا جماعه الشقق اللي مبنيه بعمدان او البيوت اللي مبنيه بعمدان بتبقى العمودين قدام بعض ماشي، ما ينفعش يكون عمود منحرف شويه، ده كده خطأ هندسي ماشي. فكون ان العمودين قدام بعض انا بعمل ايه؟ بقف قدام عمود منهم وبفرد ظهري عليه وببص على حركه رجلي وبوصل للعمود اللي قدامي التاني، الاقي نفسي وصلت للعمود اللي قدامي تمام. طب الاقي نفسي وصلت على حرف العمود، طب ما انا كنت واقف في نص العمود، ازاي وصلت في حرف العمود؟ يبقى انا كده مشيت غلط، يبقى كده رجلي حصل لها ايه؟ انحرفت شويه. لا ارجع اكرر الموضوع مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وسته وعشره لغايه ما اتعود ان قدم الرجل بتمشي في خط مستقيم. طيب انا البيت عندي مش بعمدان بحيطان باي حاجه، مبني بالطين الني ماشي اوكي، هنخلي اي حد يساعدنا ان يحط كرسيين مثلا قدام بعض في مسافه مثلا اعرف امشي بينهم جميل، يحط عمودين قدام بعض ماشي. المهم ابقى اتعود جميل اقف في ظهر الحاجه اللي انا حاططها، ظهري مفرود، رجليا الاثنين مشط الرجل القدم نفسه مساويين لبعض ماشي، ابدا اتحرك في خط مستقيم اوصل للحاجه اللي قدامي في وشي لغايه ما انجح في كده عشان ما انحرفش. طب ده هيساعدني في ايه؟ هو انا دلوقتي لو ما مشيتش بالطريقه دي وفي انحراف معين، فزاويه الانحراف دي لما اكون ماشي لوحدي هتلاقي نفسها دخلتك في شارع غير الشارع اللي انت عايز توصل له. على فكره دي حقيقي ماشي، لما نيجي لتدريب العصايه هنعرف الكلام ده. فاهم حاجه اثناء المشي ان احنا نعود رجلينا ان القدم الرجل تمشي في خط مستقيم. الاطعمه الجديده اللي احنا ما نعرفهاش جميل، او الروايح الجديده اللي احنا ما نعرفهاش، طب هو في حاجه تمنعنا ان احنا نعرفها؟ يعني زي مثلا قالوا لي تعالى ناكلك بره، طب هناكل ايه؟ قالوا لي هناكل سيزر سلطه، طب ما انا ما كنتش عارف سيزر سلطه ده عباره عن ايه. طب ماشي، طب ما تشمه، طب ما تدوقه، هتبدا تعرف ده عباره عن ايه، ده عباره عن كذا وكذا وكذا وكذا. لما تدوق هتعرف ده مكون من ايه، مكون من 1 2 3 4. طب ده ريحته ايه؟ ريحته كذا، لا بس مش عاجبني خلاص مش هاكله تاني.
طب عجبني، طب ممكن بعد كده اطلبه، مش كده برضه؟ زي مثلا في صوصات كتيره جدا طلعت بتتحط على الاكل، صوصات زي الكاتشب والحاجات اللي زي كده، بس في اطعم كتيره جدا طلعت، طب ما انا ممكن اشمها، ما انا ما اعرفهاش، اشمها ادوقها. جميل، عرفت طعمها، عرفت ريحتها، عرفت اسمها، شوف انا نفسي انا عاوزها ولا مش عاوزها. ايه المشكله ان انا اكتشف؟ زيك اكنك زي ما اقول لك ايه، بص انت شخص مبصر اهو، مبصر مش كفيل، بص الفاكهه دي لسه نازله في السوق، هو المبصر بيروح يعمل ايه؟ مش بيروح برضه يمسكها في ايده ويشمها ويدوقها؟ طب ما انت عملت نفس اللي هو عمله، مش كده برضه ولا انا غلطان؟ هو مظبوط. بس هو ده اللي احنا عايزين نوصل له. يعني في حته برضه انت قلت لي عليها عايزين نتكلم فيها، ان احنا نحافظ على الحواس اللي باقيه. اتفضلي. احنا عندنا زي ما قال استاذ باسم وزي ما قلنا كتير قبل كده، عندنا 4 حواس، ازاي هنحافظ عليهم؟ هقول لكم مثل بسيط قوي. لو حد فينا يعني كده ربنا اداله مثلا 4 مليون دولار في البنك، هل ينفع ان هو في يوم الصبح كده يروح ساحب نص مليون مثلا رميه في الشارع؟ اكيد لا. طيب انا عايزه احافظ على ال4 حواس اللي عندي. حاسه اللمس، اتلاشى قدر الامكان، وبقول قدر الامكان لان ما حدش بيقدر يعمل اي حاجه في الدنيا بنسبه 100%، لكن اتلاشى قدر الامكان ان انا اتلسع في ايدي او اتعور تعويره كبيره. يعني ما اجيش مثلا يبقى قدامي مثلا حله سخنه واروح امسكها بايديا، لازم همسكها بوسيط او بحاجه سيليكون او كده. ليه؟ لان حاسه اللمس لو انا الصوابع الاساسيه في اللمس اتلسعت كتير، بعد شويه هتفقد جزء من حساسيه اللمس، يبقى انا كده بزود الاعاقه بتاعتي. نيجي في حاسه السمع، ما ينفعش مثلا يبقى عندي دور برد والدور البرد وصل لوداني واقول معلش اصل هو شويه وهيروح. لا، انا لازم اعالج وداني وبسرعه واوصل بيها ان هي ترجع كويسه، علشان لو حاسه السمع عندي ضعفت ده هيخليني مثلا ما اقدرش اتدرب اني امشي لوحدي في الشارع. 3 حاسه الشم، معروف ان البخاخات اللي فيها كورتيزون والحاجات اللي هي مضادات الزكام والحاجات دي بتقلل او بتضعف من حاسه الشم. يبقى لو انا عايش لوحدي وفي حصل تسريب غاز، انا مش هقدر اكتشف ان في غاز. في حاجه بتتحرق على النار انا ناسيها، مش هقدر اكتشف ده، يبقى انا كده برضو زودت اعاقتي. الحاسه الرابعه هي حاسه التذوق، والحاسه التذوق طبعا يعني ما حدش فينا بيبطل ياكل، فهي كده كده بتبقى نشيطه، بتبقى كويسه يعني. فده تنميه مش فارقه. ده محافظه او زي ابقى عندي وقايه للحواس اللي عندي، لان دول راس مالي اللي موجود عندي في البنك اهم من الفلوس. مش لدرجه ان الفلوس ملهاش لازمه يعني. لا لا لا، انا بقول اهم من الفلوس، ما قلتش ان الفلوس ملهاش لازمه. تمام. طيب ندخل على تأهيل الاشخاص اللي اتاخروا، يعني اتولدوا مكفوفين لكن اتاخرنا في ان احنا نعلمهم. ناخد كده فكره بسرعه عشان وقت الناس. بصي، هو دول زي الاسئله اللي جت. جميل، زي الطفل اللي عنده 8 سنين اللي ما حدش علمه، زي اللي قاعد لغايه 20 سنه زي ما الاستاذه شهيره كانت بتقول من شويه. جميل، ممكن يبقى عنده 60 سنه. طب ده نتيجه ايه؟ نتيجه ان هو الناس مش مؤمنه بالقضيه. احنا قلنا اهم حاجه هو الاراده، جميل، والرضا الحقيقي، وايمانك ان انت هتقوم، وايمان الاهل ان انت مثلك مثل الشخص الاخر. عشان كده هم بيبقوا حاسين ان هو مختلف، ماشي، او ان هم خايفين عليه لدرجه ان هي توصلته لكده. ما هو الخوف عليه ده وارد، ما هو طبيعي. مين في اب او ام ما بيخافش على ابنه؟ لا، كل الناس بتخاف على ابنها وعيالها كلها، بس طبيعي وانا خايف على عيالي يبقى ان انا بخليهم يروحوا المدرسه. طبيعي ان انا بعلمهم. البنت مثلا، جميل، ماما بتعلمها حاجات في المطبخ، طب ما هي ممكن السكينه تعورها. طبيعي ان الولد او البنت بيتعلموا حاجات كتيره جدا، ماشي، ممكن تكون تاذيهم، لكن لازم اعلمها لهم.
تمام. طبيعي مثلا يكون ابنك مثلا لا قدر الله عيان، بتوديه للدكتور، الدكتور هيعمل له عمليه جراحيه، جميل، هتستدعي مشرط، هيبقى فيه جرح، هيبقى فيه الم، هيبقى بس بتعمل ده ليه وبتوافق عليه ليه؟ لان انت عارف في النهايه ان هو زي ما بيقولوا بالمثل ايه، وجع ساعه ولا كل ساعه. جميل، انا هعمل له العمليه عشان يرتاح طول حياته بعد كده. وهو ده اللي لازم الاهالي تعرفه، ان انت خوفك على ابنك طبيعي، لكن الخوف الزياده هيخليه شخص اعتمادي، هيخليه شخص قاعد في مكانه وما بيتحركش، هيخليه شخص عنده مهارات عاليه جدا لكنه مش قادر يطلعها، عنده مهارات عاليه جدا ومحدش عارفها، عنده عدم ثقه في نفسه مع انه يقدر يثق في نفسه. طيب ده احنا قلنا الاشخاص المولودين مكفوفين ومحدش علمهم وعدى العمر بيهم، ماشي. وبرضه خلي بالكم برضه في النوع ده برضه بيندرج تحتيه الاشخاص اللي حصل لهم كف بصر نتيجه اي حادث بقى، اي حاجه من هذا القبيل، وبرضه بعد ما كف البصر قعد مكانه، ما حاولش ينمي نفسه، ما حاولش يطور من نفسه، ما حاولش يشوف مهاراته، ما حاولش يكتشف نفسه، فبالتالي برضه بيوصل لنفس المرحله، ماشي. طيب الاشخاص دي بنعمل معاهم ايه؟ ثق تماما انت كشخص عادي بتتكلم مع شخص زي كده، ان الشخص ده مهما كان سنه زي ما قلنا من شويه، ماشي، يقدر يتغير او ينفع يتغير. عليك انك تديله الثقه في نفسه، عليك انك تديله الدفع للامام، عليك ان انت توري له النماذج اللي قدامه، جميل، اللي موجوده معاك او انت تعرفها او هو يعرفها، مش نموذج واحد، نموذج واثنين وثلاثه واربعه وعشره، مش مشكله، تمام. في النهايه هو هيشوف النماذج دي، هيشوف ان هم اتغيروا، هيشوف ان هم بدأوا يوصلوا لحاجات هم عاوزينها، والحاجات هو نفسه كمان محتاجها وعاوزها، هيبدأ يتحرك من جواه. بس في الأول لازم يكون مقتنع بنفسه، لازم يكون راضي عن إرادة ربنا طبعا إن هو حصل له حاجة زي كده. بنميه إزاي بقى؟ الشخص ده محتاج الاتنين، التعليم والتأهيل، الاتنين مع بعض، تمام. طيب يعني يبقى عنده 20 سنة وابدا امسكه البرتقانه وزي ما احنا قلنا واشممه ريحتها واعرفه القشره دي ما بتتاكلش والقشره دي ملمسها كذا، ما هو للاسف انت ما اديتلوش المعلومه دي من قبل كده. لو انت اديتها له قبل كده اوكي، ما هو انت عايزه ازاي يديك معلومات اذا كنتش انت اساسا مغذيه بالبيانات؟ ما انت لازم تغذيه بالبيانات عشان يديك معلومات. طب لو انت كنت مديله المعلومه دي طبعا هيطلع لك المعلومه عادي، مفيش مشكله، زي الكمبيوتر بالظبط، تمام. طيب علي ان انا انشط طريقه تفكيره، ماشي، انشط الحركه بتاعته. بصوا هرخصها لكم في حاجه بسيطه قوي، عليك ان انت تعمل له عمليه تعليم وتاهيل، تعليم وتاهيل. لكن ثق تماما ان مفيش حد كبير او حد عدى عليه الفتره القطر فات زي ما بيقولوا، او الزمن خلاص بقى لسه هنتعلم دلوقتي او بعد ما شابوا ادوا الكتاب، الامثله دي كلها ثق تماما ان كل الكلام ده كله لا يصح، لا يصح. وتقدر تتعلم حتى لو انت عندك 60 سنه وكنت مولود كفيف ومحدش علمك، تقدر تتعلم. عايز اقول كلمه صغيره للاهل، بلاش نعلم عيالنا الاعتماديه او الاتكاليه. ابنك كفيف، ابنك كفيف، ماشي، جالك ابن كفيف، اولا احنا مش هنعترض على اراده ربنا، ربنا هو اللي بيمنح حاجه زي كده بهدف معين، ماشي. الهدف ده ماشي هيبان بعدين. الطفل ده لازم تعلمه وتكون مقتنع من جواك ان هو مثل الطفل السليم، مفيش اي فرق بينه وبين الطفل السليم، كل اللي فيها القدرات عنده مختلفة، عنده حاسة وقعت، بنمي القدرات التانية بطريقة معينة عشان تنمى، ماشي، اللي بعوض فيها عجز الحاسة الخمسة اللي مفقودة اللي هي البصر، لكن بنمي الأربع حواس الأخرى وبعلمه عشان يبقى زيه زي الشخص المبصر، الطفل المبصر تماما، مفيش أي فرق تماما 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 بينهم. ده اللي احنا عايزين نوصل له، وثق تماما انك هتوصل لكده، بس عليك ان انت تؤمن بالموضوع من جواك وتعرف ان عنده قدرات يقدر يحققها، وبالتالي هتقدر تنميه. ما تفرحش ان انت خايف على ابنك، حطه على الترابيزه او على الكرسي، ما تتحركش، ما تروحش، ما تجيش، تعالى اوديك الحمام، تعالى احميك، تعالى اعمل لك شعرك، تعالى اشربك ميه، او خليك قاعد اجيب لك انا كوبايه الميه، طب استنى يا حبيبي انا اكلك. لا، ما تفرحش بكده، انت مش خايف عليه، انت مش خايف عليه، انت كده بتقضي عليه،
زي ما قالت الاستاذه نيفين، انت مش هتعيش لابنك العمر كله. تمام؟ دي اولا. ثانيا، انت مش هتبقى فرحان ان ابنك معتمد على الاشخاص اللي حواليه، بل بالعكس، انت هتفرح لما تلاقي ابنك مستقل بذاته وقادر على عمل اغلبيه الاشياء بنفسه. مش هقدر اقول كل الاشياء. عايزه بس اكد على حاجه، بقول كده همسه جميله يعني في اذن الاشخاص اللي بقى عندهم خبره كبيره في التعامل مع كف البصر ووصلوا لمستويات كويسه من الاستقلال. ادعموا الاسر يا جماعه، ادعموا الاسر وحفزوهم وقولوا لهم ايدينا في ايديكم، ما تخافوش، هنوصل كلنا مع بعض. لانه صدقوني هم برضو عندهم حق. يعني مجتمعنا والفكره المسبقه او الصوره الذهنيه زي ما بيقولوا عليها بتخلي الاشخاص بيستصعبوا الطريق، بيحسوا الطريق طويل قوي. لكن لما بقول له ما تخافش، انا وصلت قبلك، هات ايدك في ايدي وانا هقدر اوصلك وهنوصل الاتنين مع بعض. ودايما اقول حتى الامثله الشعبيه البسيطه، يعني بيقولوا مثلا يموت المعلم ولا يتعلم. وطول ما الانسان عايش بيتعلم، طول ما الانسان بيتعلم هو قادر يعيش. استاذ باسم بستأذنك نقول التدريبات. هو اول تدريب ازاي نمشي نخلي القدم بتاعنا يتحرك في خط مستقيم، ده التدريب الاول. التدريب الثاني استاذه نيفين اتفضلي. التدريب الثاني هو ان انا دايما لما ادخل مكان هأقيم فيه لازم احفظه. بيشمل الاماكن دي، مثلا انا مثلا شخص متجوز، فيبقى عندي فكرة عن الشقة اللي انا عايش فيها وشقة مثلا مامتي وحماتي. لو عندي اخوات بروح ابات عندهم او بقيم او هروح مكان هقعد فيه اسبوع مثلا مصيف او كده، يبقى لازم هحفظ المكان ده. مش هتكلم طبعا في تفاصيل لان مستر باسم قال قبل كده ازاي هنعمل ده. التدريب الثالث هو ان احنا دايما هننشط الحواس بنفسنا ومساعدة الاخرين. ازاي؟ يعني انا قاعد في مكان، دي ريحة ايه؟ عرفت دي ريحة ايه؟ اوكي. ما عرفتش يبقى اسهل. يا جماعة ريحة ايه؟ مثلا هتبص تلاقي مثلا حد مثلا بيقول ان في فاكهة اسمها كيوي. يا فلان تعرف يعني ايه كيوي؟ شفته قبل كده؟ لا ما شفتوش. ممكن تديوني اشوفه؟ اوكي. مثلا انا في مكان اتقال لي مثلا في يعني ان انا دايما يبقى عندي الشغف المعرفي. على فكره دي حاجه، ده مش تطفل ولا هو مثلا حاجه تكسف ولا كده، لا ده في حاجه كمان. يعني احنا بلدنا دلوقتي عملت كميه كباري كتيره قوي وعملت الدور الثاني لمصر تقريبا. تمام؟ فليه ما بقاش ماشي في المكان عارف ان الكوبري ده بيوصل للحته الفلانيه؟ ليه ما بقاش متطور؟ يعني انا دلوقتي جميل كنت عارف الخريطه بتاعت القاهره قبل الكباري. اوكي دلوقتي الكباري اتنشأت، لا انا بسأل وبعرف وممكن اخلي حد ياخدني معايا فوق الكوبري ده، نروح بالعربيه مشوار معين فوق الكوبري عشان اعرف الكوبري ده بينزلني فين ويطلعني فين. جميل. يبقى انا كده برضو عرفت الخريطه بتاعت مصر دلوقتي اصبحت ازاي. ما اقتصرتش على حاجه معينه، فلازم نكون كلنا ابديت دايما في التخيل وفي الحواس اللي حضرتك بتقوليها. في شيء بيحصل حواليا يا جماعه. الصوت ده ايه الصوت ده؟ لو انا عرفت ده صوت ايه خلاص اوكي. لكن الصوت ده ايه يا جماعه؟ هو ايه الصوت ده جاي منين؟ ده مش حاجه عيب، ده اسمه الشغف المعرفي موجود دلوقتي. ما ينفعش يبقى في شيء بيحصل حواليا. مش انا لما في حد بيعدي من قدامي، مثلا لو انا شخص مبصر حد عدى من قدامي، مش انا ببص اشوف ده مين؟ ما هي دي نفس القصه بالظبط. فاحنا ده التدريب الثالث، ان مفيش حاجه بتحصل حواليا ممكن اوصل لها بالاربع حواس اللي اتكلمنا عنهم. انا عرفت ده ايه اوكي، ما عرفتش ده ايه لازم اسال. احنا كده يعني خلصنا المحاضره. بس حابب اعلق على التدريب الثالث، هو امتى اسال. يعني اعتقد ان ده مهم جدا، لان اعتقد يعني احنا بروح مؤتمرات كتيره خاصه باعاقه بصريه، يكون المتكلم شغال او يكون مثلا الدنيا ساكته خالص، والاقي 4-5 بيسالوا على 5 حاجات. اعتقد امتى اسال دي مهمه. يعني
لان أكيد معظم طبعاً، الاباء اللي عندنا يعني او الخدام بيعانوا من الحته دي. لا طبعا، اسال امتى؟ لكل شيء تحت يعني السماء وقت. بالظبط، يعني هو مش طاقت في دماغي صوت عدى يبقى لازم اعرف ده مين واثناء المتكلم وهو شغال مثلا يس يعني. يعني امتى بص، اسال ممكن دي استنى مهمه شويه قوي. طبعا لما يخلص. ممكن اه وحد قاعد جنبي اخبطه برجله واقول له هبقول لك بعدين، افتكر الصوت ده واقول لك بعدين، كلمه صغيره يعني في ودنه كده. يعني بص، هو لازم ان انا اكون منصت للمتكلم يعني طبعا، لازم اديله اعتقد احترام. لازم يبقى اكيد في كل ريستارت، شيء يعني لازم يبقى له في ريستارت. بالظبط كده. كل الشكر الاستاذ باسم، وكل الشكر الاستاذه نيفين.